نزل الإعلان الأول للمسلسل وكان حقا كالقنبلة، فالكل أصيب والكل غدر بالكل، فمن سيموت ومن الذين أصيبوا وسيتعافون؟ توقعاتنا نشارككم بها بعد هذه المقدمة. مرحبا بكم في قناة ليل، قناة توفر لكم مقاطع يومية لمشاركتكم بإعلانات المسلسل، التحليلات، التوقعات وكل ما يحدث في الكواليس، فلا تنسوا الاشتراك في قناتنا لتتوصلوا بكل جديد أول بأول، وكذلك فالإعجاب بالقناة يزيد من فرصة ظهور مقاطعنا الجديدة لكم في الصفحة الرئيسية لليوتيوب. والآن هيا لنفك شراعنا، وكالعادة لا ننسى الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مشاهدينا الكرام، نذكركم أن الحلقة الجديدة ستعرض يوم الخميس المقبل 11 يناير، ونحن ننتظرها معكم بفارغ الصبر. ومن خلال الإعلان فالشخصية التي لا بد أنها ستودعنا هي رشيد، فالطلقة التي جاءت عليه ظهرت وكأنها دموية، وجاءت في منطقة حرجة قرب القلب. أما رضوان ليتو فهو الآخر، الطلقة التي جاءت عليه تظهر على أنها دموية، لكن هل ستقتله؟ ذلك مستبعد، فهو واحد من أبطال العمل وموته لن يكون بهذه السهولة. نعم، قد يصاب إصابة خطيرة، قد يعاني لأيام، لكن لن تصل به إلى الموت. أما تامر فالطلقة التي جاءت عليه أصابته في كتفه، لا تظهر على أنها طلقة ستؤدي به إلى الموت، فكما شاركناكم رشيد سيطلق عليه لكن موته صعب. إذن فالوحيد الذي نتوقع وفاته من عائلة ليتو من خلال الإعلان هو رشيد. أما من طرف خليل إبراهيم فيظهر أن تيمير لقد أصيب إصابات عديدة من شأنها أن تقتله، لكن من المفترض أنه كان يلبس سترة واقية، وهو في الحقيقة الجميع يعرف أن هذا العرس خطير، والجميع يعرف أنه من الصعوبة الخروج منه على قيد الحياة، ومن المفروض أن الجميع جاء يرتدي هذه السترة الواقية، لكن في الإعلان الوحيد الذي يظهر أنه كان يلبسها ولم تؤثر عليه الطلقات النارية كان هو تيميل. إذن فموت تيميل مستبعد نظرا لاحتمالية ارتدائه السترة الوقائية. مشاهدينا الكرام، لابد أن الكثير ممن يوجدون في الحفلة أصيبوا، وليس فقط الذين ظهروا في الإعلان، وسنشارككم بتوقعاتنا حيال ذلك في مقطعنا المقبل. مشاهدينا الكرام، ما رأيكم في هذه التوقعات؟ لا تنسوا مشاركتنا بتوقعاتكم الخاصة في التعليقات، وكذلك لا تنسوا الإعجاب بالمقطع. نهاية مقطعنا، إلى اللقاء.